عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معاكم مجدي منصور في برنامجكم الأسبوعي معكم مجدي منصور، وزي ما وعدناكم إن إحنا هننزل السايت وهنعمل فيديوز من السايت. فالنهارده حلقتنا هتكون موجودة في كومباوند زايد جرينز، أول مشروع للشركة في منطقة الحزام الأخضر، سابقا الشيخ زايد الجديدة، حاليا الحي ال 18. المشروع اللي بيتميز بقربه من الشيخ زايد وبقربه من كل الخدمات المطلوبة. زي ما قلنا لحضراتكم إن الشركة بتختار مشاريعها بعناية. فأنا عندي وصلة دهشور على بعد دقيقة ونص تقريبا، عندي بوابات مصر اسكندرية قدام البوابات على طول بتاعة المشروع من بره من على الطريق، عندي الستريب مول قدام المشروع على بعد تقريبا 20-30 ثانية. كل المحاور الرئيسية قريبة جدا. لما نلاقي مشاريع براند نيم كبيرة زي اعمار زي سودك زي تاج مصر على بعد دقيقة واحدة من المشروع، فالشركة مختارة بالفعل مشاريعها بشكل قوي جدا جدا جدا. في برنامجكم الاسبوعي معكم مجدي منصور، اللي بيكون معاكم كل يوم اثنين من الساعة 4:30 للساعة 5 على قناة الحدث اليوم، وهو اول برنامج متخصص في منطقه الحزام الاخضر الشيخ زايد الجديده. احنا النهارده هيكون معانا في برنامجنا باشمهندس احمد ثروت، مدير مبيعات شركه زايد جرينز. هنساله عن المشروع الحالي والمشاريع القادمه لشركه زايد جرينز، وهيوضح لنا حاجات كتير العملاء اكيد محتاجين يعرفوها. خلوكم معانا، هنطلع فاصل ونرجع، استنونا. انا معاكم وبنرحب باشمهندس احمد ثروت اللي منورنا النهارده في قناه الحدث اليوم، وفي برنامجكم الاسبوعي معكم مجدي منصور متخصص في منطقه الحزام الاخضر. اهلا بيك يا باشمهندس احمد. اهلا بيك يا باشمهندس، واهلا بالساده المشاهدين. يا اهلا بيك يا فندم. باشمهندس احمد، احنا النهارده جايين نزوركم في اول مشروع ليكم داخل منطقه الحزام الاخضر، المشروع اللي تقريبا نسبه المباني فيه وصلت لمرحله قويه جدا. حابين حضرتك تشرح لنا سريعا عن زايد جرينز 1، وعن طريقه التسليم باذن الله هتكون في مده قد ايه، والمباني والانشاءات والمرافق. ايه اخبار زايد جرينز 1 بالنسبه لكم؟ طبعا احنا من الربع الاخير من سنه 21 بدانا بطرح المشروع بتاعنا زايد جرينز 1، وبدانا ان احنا نبيع طبعا الوحدات. ما كانش طبعا لسه في اي قرارات وزاريه طلعت لحد ما الرخص طلعت والقرار الوزاري طلع للارض عندنا. بدأنا طبعا في بيع الوحدات أسرع، لأن الأوراق دي بتبقى عامل كويس إن العميل يكون يفكر إن هو يشتري، لازم بيشتري في المكان اللي هو فيه أوراق سليمة. طبعا بدون أوراق بتبقى الموضوع صعب. فبدأنا الحمد لله الشغل في المشروع، وخلصنا زي ما انتم شايفين نسبة كويسة جدا، حوالي 85% نسبة إنشاءات. ما فاضلش حاليا غير الصرف طبعا، البنية التحتية للمشروع والواجهات بتاعة الفيلات. طبعا المشروع كله بيبقى منظور واحد، شكل واحد لكل الفيلات. حاليا ما فاضلش غير حاجات بسيطة يعني، وإن شاء الله على التسليم في خلال شهر أو شهرين بالكتير. دي حاجه كويسه جدا. العملاء كلها بتدور على المشروع اللي بيكون جدي واللي بينفذ في وقت سريع يا استاذ احمد. طيب يعني نقدر نقول ان كان في التزام من الشركه مع العملاء، فده بقى مطمئن. اولا التزام قانوني بالاوراق القانونيه، ثانيا في التزام في الانشاءات وفي المرافق وبالبنيه التحتيه للمشروع، اللي زي ما انا قلت في البدايه انه يعتبر من اماكن مميزه جدا، لانه في ثالث تبه بالنسبه لمدينه الشيخ زايد الجديده. فبيبقى فيو رائع جدا. احنا بنسمي الفيو دوت البلكونه بتاعه المنطقه، والحي ال 18 انتوا المدخل الرئيسي بالنسبه للعملاء. فاعتقد تركيز الشركه في المنطقه ديت هو ليه منظور الشركه شايفاه، لان المشاريع الجديده كمان تقريبا كلها بترتكز في نفس المنطقه. طبعا احنا شركتنا بتختار المشاريع بتاعتها او المناطق اللي هنعمل فيها المشاريع بعنايه جدا. بنختار اميز المواقع اللي هي في نيو زايد او الحي ال 18. احنا بنتكلم تقريبا الشركه دخلت في حوالي 5 مشاريع في المنطقه في الوقت الحالي. العدد ده حضرتك شايفه ان هو قابل للزياده؟ طبعا اكيد الفتره دي. طبعا عندنا اكتر من مشروع في نيو زايد. دايما بنختار الاراضي بتاعتنا او القطعه بتاعتنا اللي هنعمل عليها المشاريع بعنايه كويسه جدا، علشان برضو نقدر ان احنا نجذب العميل ان هو يكون ساكن في مكان كويس وسط براند نيم كويسه جدا زي سودك واعمار. وطبعا الشيخ زايد اللي هي بنقول عليها الشيخ زايد القديمه، لان احنا هنا طبعا في الاكستنشن بتاعها في اخر امتداد لمدينه الشيخ زايد. تمام. يعني حضرتك شايف النهارده ان انتوا يعتبر منطقه نيو زايد او الحي ال 18 بالنسبه لكم هو وجهه الشركه في الفتره الحاليه والمستقبليه خلاص؟ طبعا اكيد. انتوا مركزين في المكان هنا بشكل قوي.
طبعا لان هنا المستقبل، احنا هنا طبعا بنتكلم في منطقه عده محاور بتبقى حواليها يعني المنطقه، زي عندنا وصل الدهشور، مرورا بالمحور وطريق مصر اسكندريه. فطبعا المنطقه في مكان مميز جدا وخدت اهتمام من الدوله كويس جدا. طبعا حاليا هم شغالين في البنيه التحتيه، ومشاريع كتير جدا بدات تدخل وشركات كتيره بدات تدخل، فلازم احنا نكون موجودين. استاذ احمد، احنا دايما بنشوف ان المشروع بيحاول يدور على وسائل الراحه بالنسبه للعملاء بتوعه، فلو كلمتنا عن مشاريع زي الجرينز بتختار ايه يبقى موجود من مميزات جوه الكومباوند؟ يعني ايه اكتر مميزات اللي زي الجرينز بتركز عليها تكون داخليه عندك في المشروع؟ هل اللاندسكيب، هل الكيدز اريا، هل المساحات الخضراء؟ ايه اكتر الحاجات، ولا هو كله مع بعض؟ لا، هو طبعا كل حاجة لازم تبقى موجودة، لازم الخدمات تبقى موجودة، زي سوبر ماركت، زي صيدلية. الناس برضو بتركز ان هو بيبقوا عايزين في مسجد، لازم يبقى في كلوب هاوس الناس تخرج تقعد فيه، يبقى اللاندسكيب يعني مساحته كويسة جدا، تبقى للعميل يعني يبقى حاسس ان هو قاعد في مكان واخد راحته. يعني تقريبا الشركه بتوفر كل عوامل الراحه بالنسبه للعملاء بتاعتها. لازم، اكيد لازم نوفر كل العوامل وسبل الراحه للقاطنين او العملاء، لان دي حاجه احنا بنحسبها من ناحيتنا احنا. انا بحط نفسي مكان العميل، فبشوف انا ببقى محتاج ايه، وعلشان ابقى مستريح في القعده اللي انا فيها طبعا. دي حاجة كويسة جدا. مشاريع زي الجرينز دايما بتكون مطمئنة لكل العملاء بتاعتها، لكن زي ما وعدناكم ان احنا في اي زيارة بإذن الله لكل كومباوند احنا شغالين معاه لازم يكون لينا حاجة بنتميز بيها والبرنامج بياخدها اكسكلوسيف. فالنهارده احنا حابين نعرف زي الجرينز ممكن تقدم ايه كومبليمون او هدية لبرنامج معكم مجدي منصور خاص بالعملاء بتوع البرنامج ان شاء الله، اللي هيبداوا ان شاء الله يشتروا من زايد جرينز. فايه افضل عرض ممكن ناخده من حضرتك يا مستر احمد النهارده؟ طبعا هو احنا عاملين خصم على الكاش 15%، فطبعا لوجودك ووجود قناه الحدث معانا، فاحنا اكيد لازم نقدم حاجه للعميل. هيبقى في خصم 25% خصم الكاش لاي وحده من الوحدات المطروحه حاليا. نشكرك يا باشمهندس احمد، ونعتبر ان ده عرض قوي جدا جدا احنا بناخده لينا في البرنامج علشان عملاء زايد جرينز باذن الله يستحوذوا على الخصم ده والعرض ده. زد جي ديفلوبمنت كنا بنراعي بشده اختيار مواقع اراضينا، بحيث ان احنا برضو ما نحسسش العميل ان هو بعد عن زايد القديمه. احنا كل اراضينا تبعد عن وصل دهشور بالكتير 2 كيلومتر في العمق. وبفضل الله احنا سلمنا اول مشروع لينا اللي هو زد جي 1، ده تم تسليمه بالكامل وتم تسليم العملاء التسليم المبدئي. بالنسبة لمشاريعنا الجديدة احنا بدأنا التسويق في زد جي 2، وده بيبعد عن وصل الدهشور فقط 300 متر، وبيكون برؤية واضحة جدا لوصل الدهشور وزايد القديمة. بفضل الله احنا مستمرين في مشاريعنا. قريب جدا هنبدأ في تسويق زد جي 3، ده بالفعل تسويقه، ده بالفعل التسويق فيه والمبيعات، وداخلين قريب جدا ان شاء الله في زد جي 4. وبنوعد كل العملاء بتوعنا ان احنا هنخش بمشروع كبير، ده هيكون بمساحة اكتر من 20 فدان. ده برضو هيكون قريب جدا من مشاريعنا القديمة وبنفس المنهج بتاعنا، لان احنا بنركز جدا ان احنا يكون كل مشاريعنا بتكون في مدخل نيو زايد، واحنا عارفين التطور اللي بيحصل هناك والسرعه في الانشاءات اللي بتحصل في الموقع ككل. احنا دايما بنحب نستهدف كل العملاء اللي هي نفسها تكون في النطاق نيو زايد. احنا بنحب دايما نستهدف كل شرائح من العملاء ان احنا تكون اسعارنا مناسبه للجميع. احنا بنحب نراعي ان يكون المشروع بتاعنا كامل الخدمات، بحيث ان اللي يخش المكان عندنا يكون مش ناقصه حاجه. احنا ان شاء الله زد جي ديفلوبمنت هتقدم في الوقت الحالي واحنا بنتكلم كده 6 مشاريع كلهم متركزين في منطقه نيو زايد، وبنهتم جدا ان احنا نكون قريبين كمان من زايد الجديده ووصل الدهشور، بحيث ان العميل ما يحسش انه بعد عن مكانه الاصلي، ده في حاله لو هو جاي لنا من زايد القديمه اللي هي زايد اللي احنا عارفينها. اختيارنا طبعا بنحاول نكون هي قريبه من بعضها، وهي بالفعل الحمد لله قريبه من بعضها.
وده توفيق من عند ربنا يعني بفضل الله تعالى، وهو ده اللي حصل عندنا لحد دلوقتي. كل المشاريع بتاعتنا قريبه من بعضها بفضل الله عليه. حجم المبيعات جاي عندنا ده اولا بفضل ربنا علينا، ثانيا لان العملاء جربونا في ZG1 وكان ميعاد تسليمهم المبدئي المفروض يكون كمان 6 اشهر من تاريخنا ده، وتم تسليمهم من 6 اشهر فاتوا. يعني احنا سلمنا بدري تسليم مبدئي بسنه، فده اللي خلى عندنا ثقه العملاء عندنا عاليه جدا. وحبوا يجربونا ويشتروا عندنا كمان في 2 و 3 و 4 و 5 و 6. ميزه نيو زايد الجديده انها منطقه مستحدثه ومش بعيده عن الاصل، بحيث ان هي منطقه اتولدت جديد، وبينها وبين المدن القديمه مسافات قليله جدا. لو احنا بنتكلم مثلا، لو اعتبرنا يعني ان زايد القديمه قديمه، لا هي جديده، لكن هي قريبه منها جدا، قريبه من اكتوبر، قريبه من طريق الصحراوي عن طريق محور الضبعه، قريبه من متحف المصري الجديد. بصراحه المحاور المستحدثه كلها ربطت نيو زايد القديمه بنيو زايد الجديده بطريقه سهلت كل الدنيا. دي من اهم اهتماماتنا، ان احنا نحسس العميل بتاعنا انه قاعد في المكان، مش محتاج انه يخرج بره المكان، بحيث انه يقدر يسيب اولاده ينزلوا تحت يلعبوا وهو قاعد في مكانه في منتهى الاريحيه. يقدر يقضي صلواته في المكان اللي هو فيه، يقدر يمتع عينه باللاندسكيب اللي موجود. لان من المميزات الجميله قوي في نيو زايد انها فقط 15% نسبه مباني، فانت عندك في اي مكان 85% لاندسكيب. احنا بفضل الله كان عندنا تجربه ناجحه جدا، برجع بقولها تاني، اللي هي ZG1، ان العملاء عندنا استلموا تسليم مبدئي قبل موعده. وهنفضل دايما مستمرين على كده، ان احنا دايما نحاول ان احنا نوفي بالتزاماتنا قبل موعدنا. احنا كده كده ان شاء الله هنوفي دايما بالتزاماتنا في المواعيد اللي احنا متفقين معاها مع العملاء بتاعتنا، لكن احنا دايما بنحاول نكسب ثقه العملاء بتاعتنا ان احنا نوفي الالتزامات اصلا قبل موعدها. بفضل الله محفظه ZG في الاراضي كلها محفظه املاك، يعني كل الاراضي اللي بتشتغل عليها ZG هي اراضيها في الاصل. فطبعا ما بنشتغلش الا بورق القانوني بتاعنا، وبنستوفي كل التراخيص وكل القرارات الوزاريه اللي مطلوبه مننا ان احنا نقدر نبدا في عمليه البيع. احنا عندنا فريق اشراف هندسي كامل، ده بيكون متابع التنفيذ خطوه بخطوه، وعندنا كمان شركه الصيانه والتشطيب ما بعد التسليم، بحيث ان اي عميل عندنا حابب يشطب فيلته معانا كامل التشطيب، بتكون احنا الملتزمين بالكلام ده بالاتفاق معاه. يا رب يكون في لحد 1000 ZG. ده طبعا متطلعاتنا، واحنا هدفنا وطموحاتنا كبيره جدا في نيو زايد، ويا رب نكون على قد ثقه العملاء فينا. احنا كZG ديفلوبمنت بفضل الله وبقوه مبيعاتنا احنا شايفين ان احنا ماشيين على خطى ثابته وواضحه، وبنتمنى دايما كمجلس اداره كامل ننتقل من نجاح لنجاح ان شاء الله. المنافسه طبعا قويه، لكن اهم حاجه فيها الالتزام بالوعود والعهود والتنفيذ على ارض الواقع، لان مفيش اسهل من الكلام ومفيش اصعب من التنفيذ. فالتنفيذ هو اللي بيرد على كل الشكوك عند اي عميل. احنا طبعا بنشكر اي حد وثق فينا وجي عندنا في ZG ديفلوبمنتس، وان شاء الله نكون قد الثقه دي باذن الله. كنيو زايد هو فيه بالفعل ناس ساكنه فيها حاليا، لكن احنا بنتكلم ككومباوندز، لا ان شاء الله ده هيكون اسرع مما الناس تتخيل، لان النمو الحضاري والتطور العمراني هناك ماشي اسرع مما كنا احنا نتخيل، كطرق ومرافق وتسليم وحدات. الصراحه ده كان اسرع مما نتخيل هناك. شكرا جزيلا لحضراتكم.